شايل الهم، مش عارف تنام من كتر التفكير في الديون اللي عليك. اسمع من جدتك الكلمة دي وحطها حلقة في ودنك. الدين هم بالليل وذل بالنهار، بس حله بيبدأ من نيتك انت. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان بيستعيذ دايما من غلبة الدين، وعلمنا إن اللي بياخد أموال الناس وهو عايز يرجعها ربنا بيقضي عنه. يعني النية هي المحرك الأول. لو نيتك صادقة ربنا هيفتح لك أبواب رزق ما كنتش تتخيلها. انت عارف يا ابني إن الارتباك المالي بيشل التفكير. ابدأ رتب أولوياتك، استعين بالله وخد خطوة صغيرة، والبركة هتيجي مع السعي. اوعى تستهون بحقوق الناس. قال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. ما تاكلش حق حد وتقول ظروف، لأن الظروف بتتحسن بالأمانة مش بالفارغة. نام وانت ناوي تدي كل ذي حق حقه، وقول: يا رب سد عني. هتلاقي ربنا بيسخر لك الأرض ومن عليها عشان تخلص ذمتك. عيشوا بضمير مرتاح في خلوة مع الله. الرزق بيحب الصادقين. هو احنا ليه لما بنختلف بنتحول لأعداء؟ ليه لازم رأيي يكسب ورأيك يخسر عشان أحس إني صح؟ بصوا لقيتكوا كده، صوابعكوا مش زي بعضها، وده سر جمالها وقوتها. والناس كمان كده. ربنا قال في كتابه: وقولوا للناس حسنا. ربنا ما قالش قولوا للي شبهكوا بس، قال للناس كلهم. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم علمنا إن الاختلاف رحمة مش خناقة. المهم القلوب تفضل ماسكة في بعضها بالود. اسمع عشان تفهم، مش عشان ترد وتهاجم. لما تسمع اللي قدامك بقلب صافي نص المشكلة بتتحل، حتى لو فضلتوا مختلفين. العناد بيخلينا نخسر ناس غالية، والكلمة الجارحة ما بتمحيش رأي، دي بتمحي محبة. كونوا كبار بقولكوا وحنينين بقلوبكوا. الاختلاف في الرأي لا يفسد للود قضية طالما الله هو اللي بيجمعنا. خلوا خلوتكوا مع الله تملأ قلوبكوا سعة وصبر. صباحكوا ود وتفاهم. يا بنتي سيبي الموبايل من ايدك شوية وبطلي تبصي على حياة الناس اللي متزوقة في الصور. انتي بتشوفي اللقطة الحلوة بس ما تعرفيش الكواليس فيها ايه. المقارنة هي حرامي السعادة، بتسرق منك ضحكتك وراحة بالك وانتي مش حاسة. ربنا قالها لنا في كلمتين: لئن شكرتم لأزيدنكم. يعني الزيادة مش هتيجي طول ما انتي بتبصي للي في ايد غيرك. الزيادة هتيجي لما تعرفي قيمة اللي في ايدك انتي. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم علمنا: انظروا إلى من هو أسفل منكم، عشان تشوفي نعم ربنا اللي انتي غرقانة فيها ومش واخدة بالك. خلينا أقولك إن الامتنان هو أقوى علاج للاكتئاب. كل يوم الصبح شوفي عدد نعم ربنا عليكي: صحتك، ولادك، لقمة بتاكليها. هتلاقي إنك ملكة في بيتك. الرضا مش استسلام، الرضا هو تصالح مع رزق ربنا. والرزق مش بس فلوس، الرزق راحة بال. نامي وانتي راضية، هتصحي وانتي مرضية.
خلوا خلوتكم مع الله النهاردة تكون حمد وشكر على كل تفصيلة صغيرة. صباحكم كله رضا وقناعة. قالولك انتي جدعة، فشلتي الجبل لوحدك وقلتي تمام. ضحكوا عليكي بكلمة انتي ب100 راجل، فنسيتي انك أنثى محتاجة سند وطبطبة. كلمة جدعة في زماننا ده بقت فخ، بيخلوكي تشيلي شيلة غيرك وانتي ساكتة. يا بنتي، ربنا اللي خلقنا قال لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. إذا كان الخالق ما بيخليناش نتحمل فوق طاقتنا، ليه انتي بتقبلي إن البشر يجبروكي تتحملي فوق طاقتك؟ سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وصى بالرفق بالقوارير، والرفق معناه إننا منجيش على رقتك وتعبك باسم الجدعنة. انتي كده هيبقى عندك احتراق نفسي لما بتتعودي تعطي من غير حدود. الناس بتتعود تاخد من غير حساب، ولما بتقعي ما بتلاقيش حد يشيلك. الجدعنة حلوة، بس جبر الخواطر بيبدأ بجبر خاطرك انتي الأول. مش عيب تقولي تعبت، ومش غلط تطلبي مساعدة. الست الحقيقية هي اللي عارفة قيمتها، مش اللي دفنة نفسها تحت هموم غيرها. خلوا خلوة مع الله النهاردة تكون بوقفة مع النفس. كوني جدعة مع نفسك الأول عشان تقدري تكملي. يا ولادي، الدنيا تلاهي والمشاغل ما بتخلصش، بس الأهل هم اللي بيخلصوا. بقالك قد إيه ما كلمتش عمتك أو رحت زيارة لخالتك؟ بقينا بنستسهل رسالة على الواتساب ونسينا إن الوصل الحقيقي هو اللي بيطول العمر ويفتح أبواب الرزق. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قالها بوضوح: من أحب أن يبسط له في رزقه فليصل رحمه. يعني البركة في فلوسك وفي صحتك وفي ولادك مربوطة بكلمة ألو أو خبطة باب على أهلك. اسمعها من جدتك، وخليك عارف إن الدعم الاجتماعي من الأهل هو أكبر حماية ليك من ضغوط الحياة والاكتئاب. مش لازم تروح وتقعد بالساعات. الوصل ممكن يكون مكالمة دقيقتين أو سؤال بسيط يطمنهم إنك فاكرهم. ما تستنوش المناسبات، وما تستنوش لما حد يروح لربه عشان تندموا إنكم ملحقتوش تشبعوا منه. صلوا أرحمكم عشان ربنا يوصلكم برحمته. البيوت اللي فيها وصل بيفضل فيها أصل. خلوا خلوة مع الله النهاردة تفكرك بالبداية، وتبدأ بمكالمة لقريب. يا ولادي، الكلمة اللي بتطلع من لسانكو دي مش شوية هوا، دي بذرة بتزرعوها في قلوب اللي قدامكو. عارفين ليه ربنا شبه الكلمة الطيبة بالشجرة؟ عشان الشجرة بتكبر وبتضلل وتطرح ثمر، والكلمة الحلوة بتعمل كده بالظبط في نفسية ولادنا. لما تقولي لابنك انت شاطر أو أنا فخورة بيك، انت بتبني فيه جذور ثقة ما تتهزش. ربنا قال أصلها ثابت وفرعها في السماء، يعني كلمتك بتفضل عايشة جواه طول عمره، وبتبان في تصرفاته وأخلاقه لما يكبر. خلينا أقولك إن صوت الأهل هو اللي بيتحول لصوت الطفل الداخلي. لو كلامك قاسي هيطلع جواه صوت بيكرهه، ولو كلامك طيب
هيطلع جواه صوت بيشجعه ويقوي. ما تبخلش بالكلمة الحلوة، دي صدقة ببلاش بس مفعولها سحر. اجبروا الخواطر بكلامكم وربوا ولادكم بالحب، هتلاقوا بيوتكم بقت جنة من غير مجهود. خلوا خلوة مع الله النهاردة تكون مراجعة لكلامنا مع الناس. قولوا خيرا تؤجروا. موجوعة من كلمة اتقالت في حقك؟ حاسة انك مش قادرة تسامحي اللي اذاكي؟ الصبر على الاذى مش معناه انك ضعيفة او غلبانة. الصبر ده قمة القوة. ربنا قال لنبيه الكريم صلى الله عليه وسلم قاعدة تمشي عليها طول عمرك: واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. يعني ايه هجر جميل؟ يعني تسيبي ليهم المكان والكلمة وانتي قلبك متعفف ومترفع عن ردهم من غير خناق ولا ملاسنة. وده نسميه الثبات الانفعالي، إنك ما تسمحيش لسموم غيرك إنها تلوث سلامك النفسي من جوا. لما بتردي الإساءة بإساءة انت كده بتنزلي لمستواهم، لكن لما بتصبري وبتفوضي أمرك لله انت بتطلعي لسما تانية خالص. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم اتأذى كتير، ومع ذلك كان بيدعي: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. الناس اللي بتأذي دي ناس مريضة من جواها، وبدل ما تردي عليهم اشفقي على حالهم. اصبري لله وسيبي ربنا هو اللي يرد غيبتك ويجيبلك حقك، وانتي حاطة رجل على رجل. الكرامة الحقيقية في الصمت الراقي مش في الرد القاسي. خلوا خلوة مع الله النهاردة تمسح كل وجع اتسبب فيه لسان حد. ودايما افتكروا إن الله مع الصابرين. اتصدمتي في أعز الناس، كنتي فاكرة إنهم سندك وطلعوا أول ناس سابوا إيدك. الخذلان وجعه بيبقى في التوقعات العالية اللي رسمناها ليهم، مش فيهم هما. نصيحة من جدتك: ما تعلقيش قلبك بحبال دايبة. قلوب البشر متغيرة، والوحيد اللي مش هيخذلك أبدا هو الله. ربنا قالها لنا: وتوكل على الحي الذي لا يموت. يعني أي حد بيموت أو بيتغير أو بينسى هو سند مش مضمون. خليني أقولك: ما تخليش مفتاح سعادتك في جيب حد غيرك. لما بتبني بيتك النفسي على وجود الناس، البيت بيقع مع أول خذلان. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم اتخذل من أقرب الناس ليه في بداية الدعوة، ومع ذلك كمل ونجح. الخذلان ده درس عشان تفوقي وتعرفي إن السند الحقيقي هو رب العباد. اغسلي قلبك بالرضا وكملي طريقك وانتي متوكلة بجد. خلوا خلوة مع الله النهاردة تكون إعادة ترتيب للناس في حياتكم. اللي خذلك علمك مين اللي بجد يستاهل يفضل. هو انتوا شايلين الهم ليه؟ والدنيا فيها مفتاح بيفتح كل الأبواب المقفولة
عارفين إيه هو أعظم علاج للضيق والخنقة؟ هي الصلاة على حبيبنا النبي صلى الله عليه وسلم. دي مش مجرد كلمات بنرددها، دي نور بيدخل القلب، بيغسل الوجع وبيرد الروح. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا للي بيصلي عليه كتير: إذا تكفى همك ويغفر لك ذنبك. يعني همك اللي شايله ومشاكلك اللي تعباك حلها في الصلاة عليه. خليني أقول لكم يا أولادي، تكرار الذكر بيعمل حالة من الهدوء النفسي وبيطمن الجهاز العصبي، فما بالكم لما يكون الذكر ده هو الصلاة على النبي. كل ما تحس إن الدنيا ضاقت بيك إلزم الصلاة على النبي، هتلاقي الأبواب اللي كانت مقفولة بتتفتح لوحدها، والرزق بيسعى إليك، والبركة ملت بيتك. اجعلوا لسانكم رطب بذكر الحبيب، هتلاقوا حياتكم بقت جنة. صلى الله عليه وسلم هي الكلمة اللي بتجبر خاطر المكسور. خلوا خلوة مع الله النهاردة تكون مجلس صلاة على النبي، وشوفوا العجب في حياتكم.